السلام عليكم ورحمة الله. عواشركم مباركة. عيد سعيد، دخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو. اليوم درت لكم هاد الوصفة ديال بسطيلة بالدجاج واللوز. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. السلام عليكم ورحمه الله. دابا غادي ندوزو للطريقه والمقادير نفس الوقت. الطريقه ديال التحضير، اليوم غادي نقدم لكم بسطيله ديال الدجاج، البسطيله اللي كيعرفها كل شيء، ديال اللوز كلاسيكيه. انا فت وحضرت شحال من الطريقه ديال التحضير ديال البسطيله بالاشكال. واليوم غادي نحضر لكم هذا على بهذه الطريقه الكلاسيكيه. هنايا ضفت في الطنجره، ضفت كيلو ونص ديال الدجاج، وضفت عليه 4 ديال البصلات كبار مشلضين، ضفت 2 معالق صغار ديال السكينجبير، نص معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه صغيره ديال الكركم، درت 3 المعالق كبار ديال المعدنوس البقدونس هذا صافي، ودرت 4 الفصوص ديال الثوم يكونوا كبار شويه، ودرت الزعفران الحر ومعلقه صغيره ديال الملحه، ودرت كيف كتشوفوا عويد ديال القرفه. هاد المقادير غادي نمزجهم مزيان، ودرت نص كاس صغير ديال الزيت ديال العود عفوا. وغادي نمزج هاد المقادير مزيان، وغادي نخليهم حتى يتشحروا مزيان ويطيب الدجاج وكل شيء، وغادي نكمل معكم الوصفه. كيف كتشوفوا دابا ها هي طابت هذيك طاب الدجاج، زولته حطيته حتى يبرد، عاد غادي نفتو. والمريقه هذه البصله خليتها شربات مزيان، زال ديك المرقه كامله، وضفت عليها 2 معلقات صغار ديال القرفه و3 معلقات صغار ديال السكر. غادي نخليها حتى تعسل شويه صافي ونطفي عليها. دابا هنايا ملي نساجم داك السكر وهذا القرفه، دابا ضفت البيض. هنا غادي ندير انا 6 البيضات، كنضيف بالبيضه حتى تتجمع ليا، عاود كندير البيضه الاخرى حتى تنكمل البيض كامل. دابا ها هي الدجاج فتتناه، درت عليه معلقه ديال القرفه والسكر، مهم حسب الرغبه. هذا اللوز درت 500 غرام ديال اللوز قليته، هذا نشفته مزيان من الزيت وهرمشته، طحنته مع 200 غرام ديال السكر، درت معاهم معلقه ديال ماء الزهر. وهذا كيف كتشوفوا هذاك الخليط ديال البصله والبيض، ها هو ملي كملتو هذاك درتو يتسقطر باش يحيد منه داك الزيت، يبقى بحال ما هكا ناشف. دابا غادي نبدا معكم الطريقه. دابا انا ضفت هاد الورقه، انا غادي نديرهم فرديين، كندهنها بالزبده دايبه، غنضيف هذا هكذا. غادي نضيف طبقه ديال من هذا اللوز مع السكر كيف كتشوفوا هكذا. عاود غادي ندير هذا البيض مع البصله، بحال ما هكذا كيف كتشوفوا. وغادي نضيف طريفات ديال الدجاج كيف كتشوفوا هكذا باش تبان لكم مزيان. نحاولوا نديروا في
الجوانب باش تجي مقاده. وغادي نضيف عاود طبقه ديال اللوز مع السكر هكذا كيف كتشوفوا. غادي ندير شويه ديال الزبده الرشه من الفوق هكذا كيف كتشوفوا. صافي غنزول هذا الاطار كتجي على هذا الشكل. غادي هاد الورقه ديال البسطيله غادي ندير لها الجوانب ديالها باصفر ديال البيض باش نقفلوها هكذا. صافي وغادي نحاول نجمعها عليها كيف كتشوفوا كنجمعها على هذه الطريقه كتكون على شكل مربع. صافي وانا غنصففهم في اللاطه حتى نكملهم كاملين نفس الطريقه. وغادي ندهنها مزيان بالزبده من الفوق وندخلها للفران. كيف كتشوفوا ها هما دابا جمعتهم هكا ودهنتهم بالزبده وغادي ندخلهم الفران يتحمروا. وهادو عاونتني فيهم بنتي اميره قالت لي خاصك ضروري تقوليها ليهم. سلام. هذا هو الشكل النهائي كيف كتشوفوا. هادوك النص زينته بالعسل سقيته بالعسل من الفوق. وهادو رشيت عليهم سكر كلاصي بودره. كنتمنى يعجبوكم وما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد الوصفات. وشكرا الى وصفه قادمه ان شاء الله.